ديما. اليوم كنحتفلوا مستشفى الشيخ خليفه كيحتفل باليوم العالمي لسرطان الثدي، وهذه مناسبه فاش تجمعنا فيها كطاقم طبي وطاقم شبه طبي، ومعنا شاركونا في هذا اليوم فنانين ومثقفين ومرضى والعائلات ديال المرضى بالسرطان. يعني الرساله اللي وجهناها اليوم للمريض خاصه النساء ديال اللي عندهم سرطان الثدي هو انه اليوم عطيناهم الامل بانه ما بعد السرطان، بان هناك امل للعوده للعيش العادي للمرضى اللي مريضه بالسرطان، بان هنالك جراحه تقويميه، هنالك جراحه غير شامله، بان هنالك علاج للمضاعفات ديال العلاج بالكيماوي ولا بالاشعه. اذا هذا كيعني انه اصبح مرض السرطان اللي اليوم اللي عالميا من بين المرضى السرطان اللي استفدوا من التقدم التكنولوجي في مجال التشخيص وفي مجال العلاج، وخاصه في مجال التشخيص الاولي اللي هو دابا مرحله ما بقيناش نهضروا عليها حيت تفادينا هذه المرحله، مادام انهم كل النساء كيمشيو يشوفوا الطبيب ديالهم اما بانت شي اعراض اللي هي اما ناتجه على السرطان ولا ناتجه على امراض اللي شبه سرطان. اذا الميساج كما قلت لي غادي نقولوا الرساله المهمه هو انه مرض كجميع الامراض الغير مزمنه، وبانه النساء خصهم يعرفوا بانه هنالك حياه جميله اللي خصهم يستفدوا منها، وخصهم يستفدوا من العلاجات ما بعد السرطان اللي هو علاج كما قلت تقويمي، ولكن حتى هنالك علاج بسيكولوجي اللي هو هاد المرضى خصهم يمشيو يلتجئوا ليه حيت غادي يساعدهم في العيش في العيش بصحه جيده. Nous avons organisé cet après-midi dans le cadre de l'Octobre Rose, comme vous savez, qui est un mois consacré à la prévention du cancer du sein chez la femme. L'objectif de cette journée, c'est à la fois de pouvoir faire quelques présentations scientifiques sur ce cancer, mais c'est surtout pouvoir répondre aux patientes qui subissent des traitements parfois assez lourds, qui sont, je pense que la communauté médicale vous parlera plus de ça, mais dont nous on a besoin en tant que paramédicaux de soutenir au quotidien pour pouvoir affronter ces traitements qui sont parfois assez lourds. Donc l'objectif, c'est aussi de leur présenter tous les soins de support qui peuvent accompagner ces traitements qui sont parfois scientifiques assez lourds. Donc on va insister surtout sur le bien-être à la fois physique et psychique par des soins à la fois d'esthétique pour dire aux femmes que c'est pas parce qu'on est malade qu'on peut pas prendre soin, qu'on peut pas être jolie, qu'on peut pas garder le sourire. Le message, c'est de leur dire que au jour d'aujourd'hui, en tout cas, tout n'est pas perdu. D'où l'importance, j'ai envie de dire, le plus important, c'est de pouvoir détecter ces tumeurs le plus tôt possible, parce que quand elles sont détectées suffisamment tôt, on peut soigner sans forcément aller jusqu'à ce qu'on appelle la chirurgie. Voilà, on peut traiter si c'est détecté à temps. D'où vraiment l'importance de la prévention de ce cancer, que les femmes sachent qu'il y a des gestes simples à faire, comme l'autopalpation, comme être à partir d'un certain âge, bien penser à faire un check-up de manière assez régulière. Et voilà, et de leur dire que tout n'est pas perdu, c'est pas parce qu'on est atteinte de cette maladie que tout s'arrête, non, la vie continue, et avec du courage, avec la communauté médicale, avec les soins, avec tout ça, on arrive à vaincre le cancer malgré tout. حنا كنبروفيت من هذا اكتوبر الوردي اللي هو الشهر لتحسيس حمله تحسيسيه ضد سرطان الثدي.
شديد سرطان الثدي، خاصة توعية النساء على كل ما يخص سرطان الثدي وكل ما يخص العلاج فين وصل لنا وكيف يتم التعامل مع هذا المرض. دونك شنو كنبغيو من النساء ديالنا سيكو يعرفوا بان المرض عنده العلاج. هذه اول حاجه كنقول كاع المريضات ديالي، دايوغ كنشوف مريضات ديالي هنا كاينين، دونك بان المرض عنده العلاج. والعلاج دابا ولا الاستئصال قل من اللي كان. شحال هذه كنا كنديروا الاستئصال ديال الثدي كامل، دابا ولا الا كان الكشف مبكر كنولوا استئصال غير جزء من الثدي. دايوغ داكشي علاش كنهضر على هادشي، لانه هو الموضوع اللي خصني نناقش دابا. دونك كنولوا استئصال غير جزء من الثدي، كنحافظوا اذا على الجماليه ديال الثدي ديال المراه، ما كنحافظوا على النفسيه ديالها، وهذا هو المهم عندنا. دونك ملي كتولي المراه واعيه، واحد الوقت اللي كنا بدينا حبانا الجراحه اللي كنا بديناها في 2000 في السنوات 2000 كان الجراحه غير استئصال الثدي كامل. دابا ولينا الاستئصال غير جزء ديال الثدي، ولكن خاص تكون الاكتشاف مبكر، خاص تكون الورم يكون باقي صغير ويكون باقي ما انتشرش في الذات. دونك اللي كنطلبوا من العيالات سيكون باش يديروا هذا الفحص المبكر وهذه الحملات التوعيه في هذا الاطار هذا. لا يحسن ملي كنداويو المرض بكري حتى البقاء على الحياه المراه كيكون اكثر. دونك كنقولوا الابقاء على حياه المراه والابقاء على حياتها بنفسيه مزيانه. ملي كنحيدوش الثدي وملي كيكون حتى لو تريتمون خفيف، حتى الشيميوثيرابي ولا الاشعه كتكون خفيفه. دونك على حسب الوقت والنوعيه ديال السرطان اللي خصنا نعرفوا. هو السرطان الثدي دابا حاليا كيحتل المرتبه الاولى في السرطانات عند النساء، نقدروا كاع في السرطان في المغرب. هو اول سرطان تابعوا سرطان عنق الرحم. ولا المشكل دابا اللي عندنا هو ولا كيبان عند النساء اقل سنا. دابا كان واحد لا موين داج كان شحال ديال 45، دابا هبطنا ل 35. وهاد الاعوام الاخرى ولينا كنشوفوا كاع اصغر سنا العشرينيات. دونك ولينا تغير حتى في السن ديال الظهور، والعادات خلاص غادي في تزايد. غير هي ولينا كما قلت لكم كنكتشفوه مبكرا على بحال على السنوات اللي قبل. دونك ولينا الاكتشاف مبكر لان النساء ولاو واعيات وباغيين التوعيه تكون تزيد اكثر. حنايا تزوجنا لو فيت دو بارلي على التحسيس لا سونسيبيليزاسيون ديبيستاج، غادي نهضروا على الحاله النفسيه ديال السيده اللي كتعاني من مرض سرطان الثدي. يعني خاص يكون ان سوتيان بسيكولوجيك من عند لا فامي، من عند الناس كاملين اللي كيكونوا اوتور هاد لا فام كي سوفر سرطان الثدي. حنا عارفين باللي تو سكي ميديكامون اي تريتمون صعيب، سو سون دي تريتمون تري لو. دونك لو سوتيان بسيكولوجيك خاصو يكون ديما ثابت باش هاد السيدات يقدروا يتزاوجوا المرض ويتعايشوا معاه. يوم 29 هو يوم يمكننا نقولوا يوم كبير، حدث كبير لما يحمله من بعد إنساني نبيل. خصصنا له عنوان الحياة بألوان وردية لنعيش جميعا سرطان الثدي. ابتعدنا على الكشف نوعا ما لأنه الكشف المبكر كيبقى أحسن وسيلة للعلاج. خصنا هذا النهار بالأخص الجانب النفسي، كيفية التعايش مع المرض. اليوم كنقولوا النساء المصابات بالمرض راه الأنوثة والجمال والكفاح راه ما كيمحيهمش مرض السرطان. هذا الشهر شهر أكتوبر هو شهر معروف أنه شهر ديال مرضى السرطان وخصوصا سرطان الثدي، واللي كنخصو به النساء. واخا أن كاين حتى رجال كيتصابوا به، ولكن نسبة كبيرة من النساء هي اللي كتصاب به. ونحن حضورنا اليوم كفنانين ندعموا المرأة المغربية والمرأة بصفة عامة، ونبغيوها تتقبل المرض ونبغيوها تتقبل العلاج وتحس براسها أنها ماشي لأن مثلا نفترضوا هذا واحد الحاله اللي ما كتسناوش مثلا تكثر الثدي ديالها، فهي هذا لا يعني انها هي مراه ناقصه الانوثه، فهي مراه بكامل الانوثه ديالها. والحمد لله اللي الطب في المغرب قادر انه يعمل تجميل، قادر انه يعني يشفي مرضى السرطان، وكنتمنى الشفاء لجميع النساء. أنا اليوم جد سعيدة بحضوري بهذه المناسبة ديال اليوم العالمي لداء السرطان، اللي هو داء كنا كنشوفوا أنه داء خبيث وهذا، ولكن الحمد لله عندنا أطباء أكفاء
اللي هما كيعملوا العمليات النساء اللي هما مصابات بسرطان الثدي، وكتكون بنجاح كبير. اللي كنطلب من النساء، حنا ما عرفناش اشنو غادي يصيبنا، وما عرفناش. حنا كنطلبوا من هاد النساء اللي هما يا مصابات بهذا المرض انهم ما يخافوش منه، وما كتوقفش الحياه وما كتسالاش، حيت كنقولوا حنا الناس كيقتل العمر، ما كيقتل لا مرض لا والو. ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وما تنساوش تابوناو في لاشين وتفعلوا الجرس للتوصل بكل جديد. لاله فاطمه.